السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنقدم مع بعض وصفة كفتة داوود باشا، سهلة وسريعة واقتصادية جدا وفي ثواني تعمليها. لايك وشير وسبسكرايب ويلا نسمي الله ونصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وبسم الله. ومعايا في البولة وهنزل فيها بنص كيلو من اللحمة المفرومة. زي ما شايفين كده احنا مش عايزين اللحمة بتاعتنا تكون بدون دسم تماما، ومش عايزينها تكون فيها دسم كتير، يعني 15% من الدهون هتكون كويسة جدا معانا وتدينا تيست رائع. معايا هنا بصلاية مبشورة زي ما شايفين كده، انا حطها على مصفى وتحت منها في بولة، وعلى البصلاية مديها رشة من الملح، عايزة تصفي كل المية تماما اللي موجودة فيها. احنا عايزين هنا تفل البصل، الاساسي معانا هو تفل البصل. المية هنستخدمها واحنا مكملين مع بعض في الوصفة، مش هنستغنى عنها. ومعايا على اللحمة المفرومة وهبدأ ان انا انزل بتفل البصل زي ما شايفين كده، مفيهوش اي مية تماما. وده طبعا سر من اسرار ان الكفتة معانا تفضل محتفظة بنفسها، ما تفكش مننا ابدا. عليهم بمعلقة كبيرة من البقسماط الناعم المطحون، وهديلها رشة من الفلفل الاسمر يعني نص معلقة. تمام. وكمان معايا بهارات اللحمة او ال7 بهارات، نقدر نضيف منها برضو نص معلقة كمان. ومعانا الكينج بتاع الكفتة هنا وهو القرفة، هنضيف منها نص معلقة كمان زي ما شايفين مع بعض. اساسي جدا جدا مع الكفتة، بيخلي طعمها حلو قوي. وهي دي كل التوابل اللي احنا هنضيفها على كفتة داود باشا. معايا هنا معلقة صغيرة من الملح، وهنا حبيت ان انا اضيف كمان من كنور في خلطة المفروم، يعني ريحتها وطعمها فظيع بصراحة. ضفت منها معلقة صغيرة بالشكل ده. مش متوفرة عندك خلاص تمام، نقدر نضيف كمان رشة من الزنجبيل او الجنزبيل. تمام. هبدأ ان انا بقى اعجن كل المكونات مع بعض كده، العصاج او اللحمة المفرومة بتاعتنا مع التوابل اللي احنا اضفناها والبقسماط، فظيع ما شاء الله. ونقلب كويس جدا. وتفل البصل نقدر نعمل الخطوة دي بايدينا او نحطها في الكبة نديها كده خفقة، مفيش مشكلة تماما. احنا المهم ان احنا عايزين اللحمة بتاعتنا او الكفتة تكون فيها خيوط، تعمل معانا خيوط بالظبط زي ما شايفين مع بعض كده. وده من نجاح الكفتة بتاعتنا، انها تكون عاملة معانا خيوط ومتجانسة بالشكل ده، وتكون ناعمة جدا ما شاء الله كده. تمام وحلوة وزي الفل. وهنا هنبدأ ان احنا نكور الكفتة، ومعايا الطبق اللي هبدأ ان انا احط عليه الكور اللي احنا هنعملها سوا. ولازم يكون جنبي طبق او بولة صغيرة كده فيها شوية من الزيت. وبسم الله، وابدأ ان انا اخد قطعة متساوية قدر الامكان، وببل ايدي بالزيت زي ما احنا ما شايفين، بس مش كتير علشان خاطر طبعا ما تفتحش معايا الكفتة. فانا عايزينها طبعا هو حاجة بسيطة ان هي بتساعدني ان الكور تتكور معايا كويسة، ويكون المسام بتاعتها ناعمة وملساء بالشكل ده. وبكور كل الكمية بتاعتي من اللحمة المفرومة او الكفتة بالشكل ده زي ما شايفين ما شاء الله. مش بتاخد مننا وقت خالص، ولكن وصفة اقتصادية وبسيطة. ومن نص كيلو لحمة مفرومة هنعمل يعني اكلة مميزة وجميلة وبصراحة تحفة. عاوزة اقول لكم ان انا بعمل الكفتة دي كتير جدا، واتفاجئت ان انا ما عملتهاش معاكم على القناة، فقلت لازم ان انا انفذها معاكم على القناة، لان بصراحة هي حلوة جدا. وان شاء الله دايما ننفذ مع بعض كل الوصفات، وباذن الله تنال اعجابكم. عايزاكم تاخدوا جولة في القناة ان شاء الله تنال اعجابكم. وكل اللي دخل معايا جديد نورتوني وشرفتوني يا اجمل واغلى اخوات بالدنيا. ربنا يديمكم اكبر نعمة في حياتي يا رب. وكده خلصنا كل الكفتة بتاعتنا. تعالوا اقول لكم بقى نعمل مع بعض الطماطم الكونكاسيه، اللي هي مش عايزين يكون فيها قشور خالص. وهتكون احلى حاجة ان شاء الله. لو انت عندك طماطم متفرزة طلعيها، مفيش مشكلة خالص، ولكن انا نسيت فعملت الطماطم الكونكاسيه. طيب ليه امنية ما ينفعش في الخلاط كفتة داود باشا؟ بيكون الصوص بتاعها مختلف شوية. باجي عند كل طماطمايه، ويا ريت تكون الطماطم بتاعتنا متماسكة وجميلة، مفيش حاجة مهرية او بايظة فيها. اشيل الجزء الصغير اللي من تحت، ومن فوق بعمل علامة زائد او اكس وخلاص. تمام. معايا في الحلة هنا، وهنزل بالطماطم زي ما شايفين كده وعلى البوتاجاز على طول. عايزة اقولك الطماطم دي اللي انا بستخدمها في صوص البيتزا على طول، ممتازة. بسيبها على النار لما المية تغلي بيها كويس جدا. واعرف امتى بشيل كده، برفع جزء من الجلدة بتاعة الطماطمية، لو بيتشال معايا سهل خلاص كده تمام. شلتهم من المية المغلية وحطيتهم في بولة زي ما شفنا. عايزة اقولك بقى انا هنا هشيل القشرة بتاعتهم، لكن علشان يتشال منك سهل وما يتعبكيش وكمان ما تغلبكيش ولا تكون سخنة عليكي، ضيفي لها مية باردة. واحنا عندنا الايام دي المية طالعة من الحنفية تلج، فهي كويس جدا. خلاص زي ما شايفين كده معايا القشر هنا طبعا، والطماطم اللي هي مخلية تماما من الجلد فرمتها في الخلاط بالشكل ده، فظيعة.
الكفتة عايزة اقول لكم ان احنا بعد ما كورناها دخلناها التلاجة نص ساعة كده تتشمع وتمسك نفسها وتبقى تمام. بنطلعها بديها رشة كده من الدقيق، وده علشان خاطر يخليها معانا اولا وقت التحمير متماسكة وماسكة نفسها وتبقى كويسة ما تفتحش مننا، وكمان تعمل معانا صوص يكون له قوام محتفظ بنفسه كده وحاجة محترمة وتمام. بعد كده معايا طاسة على البوتاجاز وقطعة من الزبدة وشوية من الزيت زي ما شايفين، ومش هنزود كتير لان لسه اللحمة المفرومة بتاعتنا او الكفتة كويرات الكفتة هتنزل المادة الدهنية اللي موجودة فيها، فببدأ ان انا انزلها بالشكل ده. طبعا الطاسة لازم تكون سخنة كويسة جدا، ما ننزلهاش في البارد ابدا، لو نزلتيها على بارد هتفك منك وهتفتح ومش هتبقى كويسة تماما. فلازم تكون النار بتاعتك كده نار يعني ايه متوسطة مايلة للعالية. وبوزع كل كمية الكفتة بالشكل ده ومش باجي ناحيتها تماما. خلاص تمام، انا بسيبها بقى لما ايه اجي احرك الطاسة زي ما شايفين كده تتحرك معايا الكفتة. طالما الكفتة الكويرات اتحركت معايا كده بدون ما تنهري ولا ما تتحركش معايا، لا كده خلاص تمام. ببدأ بقى ان انا احمرها. شايفين الجمال؟ خطيرة ونزلت المادة الدهنية بتاعتها تجنن. هبدأ بقى ان انا اشيل كل كويرات الكفتة اللي احنا حمرناها واخدت معانا التسوية واللون المحترم جدا. وزي ما قلت لكم يا بنات لازم تكون النار بتاعتنا نار عالية، ما ينفعش هادي خالص، لو النار هادية هتفك منك. ولازم تكوني واقفة جنبها باستمرار عشان تحركي فيها. في نفس الطاسة انا بس نضفت شوية مكان التسوية وسبت نفس الصوص والسائل اللي نازل من الكفتة، ونزلت بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم. يا جمال! وعايزة اقول لكم احلى حاجة، مجرد ما ريحة الثوم تطلع عليا نزلت بمعلقة من صلصة الطماطم بتعزز معانا اللون جدا وحلوة وخطيرة. والطماطم الكونكاسيه اللي احنا فرمناها في الخلاط المنزوع منها الجلد تماما وحاجة في منتهى الجمال. ابدأ ان انا اضيف نفس التوابل اللي ضفناها على الكفتة، شوية من الفلفل الاسمر والسبع بهارات او بهار اللحمة والملح وما ضفتش قرفة، لا خلاص تمام كده كفاية قوي. وتوابل الكفتة اللي احنا شفناها سوا، وكمان ضفت شوية من السكر. معادلة الحموضة مع الطماطم كده تخلي طعمها جميل وكمان تريح لنا معدتنا واحنا بناكلها. اسيبها بقى كده تأثر مع نفسها وشوية كده وتمام. ضفت لها حوالي نص كوباية من المية. شايفين السمك بتاع الصوص بتاعنا؟ ممتاز جدا. خلاص هنا كانت اخدت غلوتين وقصرت مع نفسها كويس جدا. عايزه اقول لكم هننزل بالكفته، ما ينفعش خالص تنزلي بالكفته على الصوص وهي لسه ما غلتش، لازم تكون بتغلي كده ومقطعه نفسها من الغليان علشان الكفته ما تفكش منك. بديها غلوتين على البوتاجاز ويا جماله. شايفين بقى الجمال؟ تحفه. اخدت معانا الغلوتين الكفته بالشكل ده، وكمان اخدت من طعم بقى الصوص والمنكهات. عايزه اقول لكم ان انا ضفت ميه البصل مع الصلصه، بس مش عارفه اللحظه دي او الوقت ده ما تصورش ليه، مش عارفه بصراحه. لكن ميه البصل يا حبايبي بننزل بيها على الصوص على الصلصه زي ما شايفين كده. نقدمها مع الرز الابيض، مع رز بشعريه، مع مكرونه سباجيتي، براحتنا خالص. المكرونه بالصوص الاحمر. ولو في وصفة معينة حابين ننفذها سوا اكتبولي في الكومنتات وان شاء الله ننفذها سوا. ورمضان كريم وكل عام وانتم بألف خير، وربنا يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، اللهم آمين. وتسلم ايديكم مقدما يا حبايبي، وربنا يحسن ما بين ايديكم وايدينا جميعا يا رب، اللهم آمين. دعوة حلوة من قلبكم ولكم بالمثل ان شاء الله. وهنا كنت ضفت حاجة من الطبيعة كده، يعني زي ما متعودين مع بعض دايما بحب اضيفها مع الاطباق، حاجة جميلة. وبنشوف الكفتة مع بعض ما شاء الله. تسلموا لي حبايبي كل اللي وصل معايا لنهاية الفيديو، اشكركم جدا والسلام عليكم.